بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني التلاميذ أبناء الأعزاء، مرحبا بكم من جديد في آخر درس عندنا في مقرر ديال السنة الثانية بكالوريا شعبتي العلوم شعبة العلوم التجريبية بمسلكيها العلوم الفيزيائية وعلوم الحياة، وأيضا شعبة العلوم الزراعية اللي عمري ما ذكرتها حتى لآخر الفيديو. دونك استقلال هاد الناس بزاف على ما الأخبار اللي وصلت لنا كاين ساعات مؤسسة من المملكة المغربية اللي فيهم هاد الشعبة هادي. طيب الدرس الأخير كيتعلق بالهندسة الفضائية، وفيه بطبيعة الحال نقدروا نقولوا درسين أو محورين كبيرين. المحور الأولي هو الجداء السلمي، والمحور الثاني غيكون كيتعلق بالجداء المتجه. بطبيعة الحال غنتحدثوا على هادشي في الفضاء وليس في المستوى. سبق وتحدثوا على ودرستوا بطبيعة الحال الجداء السلمي وأيضا الجداء المتجه كنظن في المستوى. اليوم إن شاء الله غادي نبداو بهذا الجزء الأولي هو الجداء السلمي، وغادي نتحدثوا عليه في الفضاء. طيب نعطيو تعريف لهذا الجداء السلمي في الفضاء. لتكون E و V متجهتين من الفضاء، A و B و C ثلاث نقاط أيضا من الفضاء، بحيث عندنا شروط ديال A و B و C، بحيث المتجهة E هي AB، دونك A هو الأصل ديال المتجهة E و B الطرف ديالها، والمتجهة V كتساوي AC عفوا، إذا A هو الأصل ديال المتجهة V و C طرفها. قلنا يوجد على الأقل مستوى B يمر من نقاط A و B و C. إذا خدينا أن المتجهتين A و B مستوائيتين. معنى مستوائيتين أي كينتميو لنفس هما ضمن نفس المستوى. دونك أن المتجهتين A و V تقعان ضمن نفس المستوى، لذلك فالنقط قالوا يوجد على الأقل مستوى B يمر من النقاط A و B و C. طيب الجداء السلمي للمتجهتين E و V في الفضاء هو الجداء السلمي كنرمزوا ليه AB نقطة AC، طبعا كما كنلاحظوا هنا AB نقطة AC في المستوى. دونك الجداء السلمي في الفضاء ديال المتجه V هو نفسه الجداء المتجهي، عفوا الجداء السلمي للمتجهتين AB و AC في المستوى B، ونرمزوا له بنفس الرمز اللي هو U نقطة V. دونك هذه النقطة كتعني سلمي، كنقولوا U سلمي V، يعني كنقراوه U سلمي V أو AB سلمي AC. الملاحظة بطبيعة الحال جميع الخاصيات ديال الجداء السلمي اللي كنا استعملناها في المستوى غتمدد في الفضاء. نفس الخصائص بطبيعة الحال غادي نذكروا منها عدد لا يستهان به فيما يقدم من الدرس. إذا من بعد ما شفنا التعريف ناخذ بعض النتائج. هناك عموما 4 طرق لتعريف الجداء السلمي، هذه هما النتائج اللي عندنا. نعتبر E و V متجهتين غير منعدمتين من الفضاء. التعريف الأول ديال الجداء المتجهي هو باعتماد المنظم والزاوية بين المتجهتين. قال سيدي E متجهي V عفوا E سلمي V، ولا قلت تعريف متجهي، دونك تعريف الجداء السلمي E سلمي V كيساوي المنظم ديال المتجهة E. من بعد غنشوفوا شنو هو المنظم بطبيعة الحال غادي نعرفوه بتفصيل أكثر. في المنظم ديال المتجهة V في الكوسينوس ديال الزاوية UV. الزاوية UV هي الزاوية اللي بين المتجهتين E و V. إلا كانت هذه U هذه V إذا هذه هي الزاوية اللي بيناتهم، نسميوها مثلا طيطة. أيضا هناك تعريف آخر باعتبار أو باعتماد المنظم فقط، دونك مع تخلص من الزاوية كوسينوس. E سلمي V كيساوي لنا 1/2 بين قوسين منظم ديال E مربع زائد المنظم ديال V مربع ناقص المربع ديال المنظم ديال الفرق بيناتهم ديال E ناقص V. دونك هذا E ناقص V المنظم ديالهم أس 2، لأن كنعرفوا أن الجزء السلمي هو بطبيعة الحال كيعطينا عدد حقيقي وليس متجه. التعريف الثالث باعتماد الإسقاط العمودي لإحدى المتجهات على حامل المتجهة الأخرى. ناخذ مثلا هذا هو الحامل ديال هذه الزاوية هذه، وناخذ الإسقاط ديال هذا الرأس هذا هنا، واحد النقطة مثلا نسميوها H. إذا الجداء المتجهي مثلا E سلمي متجه، الجداء السلمي E سلمي V كيساوي AH فوا AC. إلا خدينا مثلا AC هي هذه المسافة من A، هذه هي A، خدينا هذه هي، وهذه مثلا C وهذه B، حيث H المسقط العمودي ل B على AC. طيب نشوفوا التعريف الرابع. التعريف الرابع هو اعتماد الإحداثيات في معلم متعامد منظم. بطبيعة الحال هذا الشيء هذا هو المحور ديال الدرس ديالنا اللي غنركزوا عليه بطبيعة الحال، ان حنا تحليلية الجداء في درس تحليلية الجداء السلمي، دونك كنهضروا على التحليل وماشي على الهندسة يعني الفضائية بالمفهوم ديال الهندسة، دونك مفهوم تحليلي أكثر ما هو هندسي. إذا التعريف السابقة فقط كانت من باب الثقافة العامة، يمكن ما غاديش تكون عندها واحد الأهمية كبيرة في الدرس، ولكن هاد
التعريف الاخير اللي هو بيعتمد الاحداثيات، فغادي يكون هو المحور ديال الدرس ديالنا، وغادي نشوفوه في فقرات مقبله. عندنا ايضا بعض الخاصيات اللي كتتعلق بالجداء السلمي. لكل اي و في و دبليو من الفضاء ولكل كعدد حقيقي من ار لدينا. اول خاصيه اي سلمي في كتساوي في سلمي اي. علاش؟ بطبيعه الحال لان الا خدينا التعريف ديال الجداء السلمي، اي سلمي في كتساوي لنا المنظم ديال اي في المنظم ديال في كوسينوس الزاويه يو في. كنعرفوا ان الضرب تبادلي، اذا غنديروا في في المنظم ديال اي في كوس الزاويه في اي. قلت لكم قبيله انه او ما شرتش ليها دونك ان الزاويه يو في تخالف الزاويه في لان الزاويه يو في كتساوي ناقص زاويه في اي، ياك؟ الا خدينا هذا هو متجه اي وهذه المتجهه في، فهذه الزاويه يو في، ولكن الزاويه في اي فهي هذه، دونك واحده فيهم كتساوي ناقص الاخرى. ولكن بما ان الكوسينوس داله زوجيه فكوسينوس يو في كيساوي كوسينوس في اي، وبالتالي غتكون هذه ملي بدينا في غتكون هي في سلمي اي. وهكذا بينا على البرهان ديال هذه المساله هذه. ايضا عندنا يو فوا يو كيساوي يو مربع هذا، يعني تساوي المنظم ديال يو اس 2. علاش؟ لان كوسينوس ديال صفر هو واحد، دونك يتخصص الكوسينوس كوس يو هو كوس صفر هو واحد، دونك كتولي يو سل في المنظم ديال يو في المنظم ديال يو هو المنظم ديال يو اس 2. اذا عندنا ك فوا متجه يو، دونك ك هذا الحقيقي سلمي في كيساوي لنا يو سلمي ك فوا في كيساوي ك في يو سلمي في. ايضا عندنا هذا الرمز اللي ذكرناه سابقا اللي هو المنظم ديال المتجه يو. بطبيعة الحال من هاد البلاصه هادي غنستقيو هاد نستنتجو هاد التعبير ديال المنظم. المنظم ديال يو هو الجذر مربع ديال يو مربع، بطبيعة الحال يو مربع اللي هو يو سلمي يو بطبيعة الحال. يو سلمي في هو على 2 المنظم ديال يو اس 2 زائد المنظم ديال في اس 2 ناقص المنظم مربع ديال يو ناقص في. بطبيعة الحال هذا راه خديناه في التعريف في بداية الدرس. ايضا يمكننا نطبقوا المتطابقات الهامة على متجهات. ما عندنا يو زائد في الكل اس 2 مثلا هي الا نشرناها بشكل عادي فهي يو اس 2 زائد 2 يو في يو سلمي في طبيعة الحال، حيت الجداء ديال المتجهات هو الجداء السلمي زائد في اس 2. دونك يو اس 2 سبق شفنا هي المنظم ديال يو اس 2 و في اس 2 هي المنظم ديال في اس 2 و 2 يو سلمي في. ومن هنا نقدروا نستنتجوا يعني يو سلمي في هذا المنظم ديال هذه فيكون هو المنظم ديال يو زائد في مثلا اس 2 بطبيعة الحال ناقص حيت غيبقى هذا في هذه الجهه. دونك كنديو هذا الطرف الاخر تولي ناقص المنظم ديال يو اس 2 ناقص المنظم ديال في اس 2. اما الطريقه الهامه الثانيه يو ناقص في الكل اس 2 تساوي يو اس 2 ناقص 2 يو سلمي في زائد في اس 2 هي المنظم ديال يو اس 2 ناقص 2 يو سلمي في زائد المنظم ديال في اس 2. ايضا نقدروا نستنتجوا التعبير ديال يو سلمي في بدلاله المناظم ديالهم. دونك نقدروا نكتبوا على الشكل ديال يو ناقص في منظم اس 2 بطبيعة الحال، وغناخذوا ان يو سلمي في ديال الطرف الاخر تكون هي 1 على 2 يو منظم يو مربع زائد منظم في مربع ناقص المنظم المربع ديال المنظم ديال يو ناقص في. ايضا عندنا الطريقه الهامه الثالثه ايضا كنطبقوها يو زائد في عامل يو ناقص في هي يو مربع ناقص في مربع هي المنظم ديال يو مربع ناقص المنظم ديال في مربع. ننتقل الى الاساس ديال الدرس هنا اللي هو الصيغه التحليليه للجداء
السلمي. وقبل ذلك نتعرفوا على اشنا هو المعلم والأساس بطبيعة الحال المتعامدان الممنظمان في الفضاء. ناخذ ليكن إي جي ك أساسا في الفضاء، بطبيعة الحال سبق تعرفنا على الأساس، و أو نقطة من الفضاء. نقول أن إي جي ك أساس متعامد ممنظم إذا وفقط إذا كان المنظم ديال إي كيساوي المنظم ديال جي كيساوي المنظم ديال ك كيساوي 1، و إي سلمي جي كيساوي جي سلمي ك كيساوي إي سلمي ك كيساوي 0. معناته أن إي عمودية على جي والجي عمودية على ك وإي عمودية على ك، دونك كل المتجهة عمودية على الأخرى. نقول أن أو إي جي ك معلم متعامد منظم إذا كان إي جي ك أساسا متعامدا منظم. إنفو يكون عندك أن إي جي ك أساس متعامد منظم، فالمعلم ملي كنزيدو ليه الأصل كيسمى معلم كيولي معلم متعامد ممنظم، وطبعا الحال كنسميوه معلم متعامد منظم. وهذا هو الترميز اللي كنرمزو باش نسهلو الكتابة فقط، ميم ميم ميم. ملاحظة أو ملحوظة فيما تبقى من الدرس بطبيعة الحال غنصبو الفضاء ديالنا إلى معلم متعامد ومنظم لتسهيل الدراسة لا أكثر ولا أقل. والآن ننتقل إلى زبدة الكلام وزبدة الموضوع اللي هي الصيغة التحليلية لجداء السلمي. بطبيعة الحال إلا كانت المتجهة أي معرف بالإحداثية ديالها، حيت دابا حنا تحطنا نسد المعلم ونسدنا الفضاء ديالنا إلى معلم متعامد ومنظم، هذا يعني أن أي شيء في هذا الفضاء هذا عنده إحداثيات، عنده أفصول، عنده أرتوب، وعنده أنسوب. إذا إي إحداثية ديالها هي إكس إكغيك زد، و في إحداثية ديالها إكس بريم إكغيك بريم و زد بريم، هادو متجهتين من الفضاء ياك. فإن أو سلمي في كيساوي إكس إكس بريم زائد إكغيك إكغيك بريم زائد زد زد بريم. يعني جداء سلمي ببساطة هو كنضربو الأفصول في الأفصول وكنزيدو عليه الأرتوب في الأرتوب وكنزيدو عليه الأنسوب في الأنسوب ديال دوك المتجهتين اللي كنحسبو الجداء السلمي ديالهم. بطبيعة سبق تحدثنا على التعامد ديال المتجهتين. إلا كانوا متعامدين فالجزء السلمي كيساوي 0، يعني أن إكس فوا إكس بريم زائد إكغيك بريم كيساوي زائد زد زد بريم كيساوي 0، يكافئ أن أو عمودية على في. طيب ناخذ منين جات ديك الصيغة ديال الصيغة التحليلية ديال الجداء السلمي. بطبيعة الحال ميمكنش ندوزوها ونحطوها ونخدمو بها بلا ما نعرفو من أين لك هذا. هذا بطبيعة الحال ابن علي في جميع الدروس ديالنا كنعطيو البرهان ديال الخاصيات الهامة وديال الأشياء اللي ضروري الإنسان يبقى عاقل عليها منين جات. طيب عندنا أو إس جي كا معلم متعامد ممنظم، هذا هو الاصطلاح ديالو ميم ميم ميم. عندنا أو الإحداثية ديالها إكس إكغيك زد، و في الإحداثية ديالها إكس بريم إكغيك بريم زد بريم. نبداو بأو. إلا كانت أو الإحداثية ديالها إكس إكغيك زد، فيعني إكس يعني أن أو عفوا كتكتب على شكل إكس في إي، إلا نكتبوها في المعلم المتعامد زائد إكغيك فوا جي زائد زد فوا كا، ياك متفقين. و في بنفس الشكل نكتبوها إكس بريم فوا إي زائد إكغيك بريم جي زائد زد بريم كا. مزيان. إلا بغينا نحسبو الجداء السلمي أو سلمي في كيساوي إكس إي زائد إكغيك جي زائد زد كا سلمي. نعاود بطبيعة الحال كل هذا بالصيغة ديالها إكس بريم إي زائد إكغيك بريم جي زائد زد بريم، واش راه هادي إكغيك بطبيعة الحال تساوي زد زائد زد بريم كا. هذا بطبيعة الحال جداء أو شبه جداء، دونك غادي نشروه حيت شنا أنه عندنا الحق نشرو. دونك هذا في هذا زائد هذا في هذا زائد هذا في هذا زائد هذا في هذا وهذا هكاك. دونك إكس إي سلمي إكس بريم إي، خدينا القاعدة غنجمعو الأعداد بوحدهم ويبقى لنا إي سلمي إي ياك. عاوتاني الأول مع الثاني زائد إكس إكغيك بريم في إي سلمي جي زائد إكس زد بريم إي سلمي كا زائد تاني عاوتاني إكغيك إكس بريم جي سلمي إي زائد إكغيك بريم جي سلمي جي زائد إكغيك زد بريم جي سلمي كا زائد نبداو بزد عاوتاني زد في إكس بريم كا سلمي إي زائد زد
إكغاك بريم ك سلمي جي زائد زد زد بريم ك سلمي ك. هاد بعدنا خص هاد الجزيئات السلمية اش تساوي؟ كنعرفو أن المعلم عندنا متعامد ممنظم ياك، يعني منظم ديال إي كيساوي المنظم ديال جي كيساوي المنظم ديال ك كيساوي واحد. هذه هي ممنظم. وشنا هي متعامد؟ قلنا انه يعني ان اي سلمي جي كيساوي اي سلمي ك كيساوي ك سلمي جي كيساوي صفر. وهذا ايضا كان ان جي سلمي اي بنفس الشيء تساوي ك سلمي اي تساوي جي سلمي ك كتساوي ايضا صفر. اذا اي سلمي جي فين كاينه؟ ناخذ الاحمر، هذه صفر فيما كيكونوا مختلفين كيساوي صفر. جي اي كيساوي صفر، جي ك كيساوي صفر، ك اي كيساوي صفر، ك جي كيساوي صفر. ممتاز. تساوي بقات لنا هذه اكس اكس بريم اي فوا اي اي سلمي اي قلنا هو اي كاري، عفوا هو اي كاري هو المنظم ديال اي وكاري. دونك هو المنظم ديال اي هو واحد، دونك هو واحد. نفس الشيء بالنسبة للجي، جي سلمي جي، وبالنسبة لك سلمي ك. إذا إكس فوا إكس إكس بريم فوا واحد زائد إكغاك إكغاك بريم فوا واحد زائد زد زد بريم فوا واحد. وهنا منين جات الصيغة ديال الجداء السلمي ديال متجهتين غير منعدمتين من الفضاء إحداثياتهما إكس إكغاك زد و إكس بريم إكغاك بريم زد بريم. طيب كما خدينا الجداء السلمي ناخذ المنظم ايضا. المنظم ديال المتجهه كنا تحدثنا عليه في التعريف بطبيعه الحال. منظم متجه باستعمال الاحداثيات، فاذا كانت المتجهه يو احداثيات ديالها اكس إكغاك زد، فالمنظم ديالها هو الجذر مربع ديال اكس مربع زائد إكغاك مربع زائد زد مربع. ولكن منين جات وكيفاش جات غادي نشوفوك منين جات. عندنا يو سلمي يو قلنا هو سميناه يو مربع ياك. دونك اش غيعطينا؟ هو اكس فوا اي زائد إكغاك جي زائد زد ك بين قوسين سلمي اكس اي زائد إكغاك جي زائد زد ك. بنفس المفهوم او نفس الطريقه اللي برهنا بها على جداء السلمي بطبيعه الحال ديال المتجهات مختلفتين، المتجهتين نفس المتجهه. اذا غيبقى لنا اكس فوا اكس هي اكس مربع في اي سلمي اي زائد اكس إكغاك اي سلمي جي زائد اكس زد اي سلمي ك. نظن انكم فهمتوا دابا اش غادي يطرا. غادي يكونوا اختزالات بطبيعه الحال بحال قبيله، وغادي يبقى لنا في الاخر داكشي اللي بغينا. اذا نكملوا إكغاك اكس جي سلمي اي زائد إكغاك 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 مربع جي سلمي جي زائد إكغاك في زد جي سلمي ك زائد زد إكس ك سلمي إي زائد زد إكغاك ك سلمي جي زائد زد مربع ك سلمي ك تساوي بطبيعة الحال كما قلت اف جي صفر اي ك صفر جي اي يساوي صفر جي سلمي ك كيساوي صفر ك سلمي اي كيساوي صفر وك سلمي جي كيساوي ايضا صفر. يبقى لنا اكس مربع اي سلمي اي هي واحد، دونك يبقى لنا اكس مربع زائد إكغاك مربع زائد زد مربع. بطبيعة الحال هذا هو اي مربع اللي هي قلنا اي مربع هي المنظم ديال اي مربع، ومنه نستنتج ان اي هو الجذر ديال اكس مربع زائد إكغاك مربع زائد زد مربع. عندنا ايضا كيفاش نحسب المسافه بين نقطتين باستعمال الاحداثيات. الا كانت النقطه ا الاحداثيه ديالها اكس إكغاك ا زد ا، والنقطه ب احداثيتها اكس بي زد بي و إكغاك بي عفوا و زد بي، فان المسافه ا بي بطبيعه الحال هي المنظم ديال المتجهه ا بي
هي الجذر المربع ديال إكس بي ناقص إكس أ الكل أس 2 زائد إكغاك بي ناقص إكغاك أ الكل أس 2 زائد زد بي ناقص زد أ الكل أس 2. منين جات عاوتاني نشوفو منين جات بطبيعة الحال. إلا بغينا نشوفو الإحداثية ديال المتجهة أ بي أشنا هي؟ بطبيعة الحال كناخدو هي إكس بي ناقص إكس أ ناقص إكس أ في إي زائد إكغاك بي ناقص إكغاك أ في جي زائد زد بي ناقص زد أ فوا كا. بطبيعة الحال نحسبو عاوتاني بنفس الطريقة أ بي سلمي أ بي اللي هي أ بي مربع اللي هي المنظم ديال أ بي مربع. بطبيعة بنفس الطريقة اللي خدمنا قبيلة، اللي خدينا هذا هو إكس وهذا إكغاك هذا هو زد باش منكتروش عاوتاني البرهان. دونك غنكتبو هي إكس إي زائد إكغاك مثلا قلنا عفوا إكغاك وهذا زد حيت ماشي بحال. دونك إكس إي زائد إكغاك جي زائد زد كا سلمي إكس إي زائد إكغاك جي زائد زد كا. في الأخير يبقى لنا إكس مربع زائد إكغاك مربع زائد زد مربع اللي ما هما إلا إكس أ إكس بي عفوا ناقص إكس أ أس 2 زائد إكغاك بي ناقص إكغاك أ أس 2 زائد زد بي ناقص زد أ أس 2. من هنا غنستنتجو أن المسافة أ بي اللي هي المنظم ديال المتجهة أ بي يساوي الجذر ديال هادشي هو زائد إكغاك بي ناقص إكغاك أ أس 2 زائد زد بي ناقص زد أ أس 2. ناخذ واحد المثال بسيط كيفاش نحسبو المنظم ديال أ بي بطبيعة الحال في حالتين. الحالة الأولى عندنا هي 1 و 3 و بي هي ناقص 1 ناقص 3 2. دونك ندوب الحالة الأولى أ بي منظم كتساوي جذر مربع إكس بي هي 1 ناقص 1 تكون أس 2 زائد إكغاك أ هي 2 ناقص 3 أس 2 زائد زد أ هي 3 ناقص زد بي هي 2 أس 2. هادشي كله تحت الجذر. نخليو الجذر ديالنا 1 ناقص 1 هي 1 زائد 1 أس 2 زائد 2 ناقص 3 هي زائد 3. كندير شي ديال الدراري الصغار 3 ناقص 1 هي 1 أس 2 1 زائد 1 2 أس 2 هي 4 2 زائد 3 5 أس 2 هي 25 زائد هاد الواحد 29 30. دونك 30 جذر مربع 30. الحالة الثانية أ بي. دونك الحالة الثانية نخدموها بطريقة مختلفة. نحاولو نحسبو إحداثية ديال أ بي بهاد الشكل هذا. دونك إكس أ هي 0 ناقص إكس بي هي 0 إكغاك أ 3 ناقص إكغاك بي ناقص 1 زد أ هي ناقص 2 ناقص زد بي هي ناقص 1. يعني أ بي 0 ناقص 0 3 ناقص 1 هي 3 زائد 1 هي 4 ناقص 2 ناقص 1 هي ناقص 3. إذا المنظم ديال أ بي هو 0 أس 2 زائد 4 أس 2 زائد ناقص 3 أس 2 تساوي 0 زائد 4 أس 2 هي 16 ناقص 3 أس 2 هي 9 9 زائد 16 هي 25 تحت الجذر هي 5. إذا المنظم أ بي في الحالة هو 5.